قبل أيام كتبت تغريدة حول التكفير والتحذير منه، ووضعت مقطعا لخطبة لي حول الموضوع، فبدأ السب والشتم من عدد من المعرفات، فحاورت أحدهم وكان في البداية يتلفظ بأقذع الألفاظ مما أطهر هذا المنبر وأسماعكم عنها، فتلطفت معه ورفقت به وأخذت أقول: يا بني أنا أريد لك الخير، يا ولدي أنا أريد لك الخير، وتلطفت معه غاية التلطف حتى لان، وبدأ يقول بدل ما كان يقول يا كذا يا كذا بدأ يتلطف ويقول يا شيخ. ثم وضحت له بعض المسائل التي ربما كانت غائبة عن عمره 19 سنة، ما يدري. ثم قلت له: يا بني أنت ماذا تعتقد في وفي غيري؟ قال: أعتقد أنك مرتد وأن دمك حلال. قلت: هذا؟ قال: نعم، وهذا كلام الشرعي عندنا، هذا كلام الشيخ اللي يفتينا عندنا، أنك مرتد وأن دمك حلال، فضلا عن غيرك من العلماء والدعاة والمشايخ. قلت له: فما تقول في بقية إخواننا في سوريا مثلا؟ قال: كل هؤلاء مرتدون ودمهم حلال ويجب أن نقتلهم. هذا الكلام الذي علمنا إياه، هذا الكلام الذي علموا إياه. أن تتعامل مع قوم دخلت جهات استخباراتية عندهم معرفة واسعة بالتحكم بالعقول والتأثير في المفاهيم، وأخذوا شبابا ما ثنوا ركبهم عند العلماء ولا حفظوا القرآن ولا الصحيحين، وربما لو تسأله عن بعض مسائل الدين الصغيرة كان جاهلا بها، وإذا به يأتي ويظن نفسه مجاهدا مقاتلا في سبيل الله، ما طلب علما ولا تفقه. ينبغي أيها الإخوة الكرام ألا ننسب أمثال هؤلاء إلى العلم أو إلى الفقه لأنهم ليسوا من أهله. كل ما يفعلونه من هذه الأخطاء والله لا يجدون لها نصا مؤيدا لا من القرآن ولا من السنة، إلا أن يتتبعوا المتشابه، منه آيات محكمات وأخر متشابهات. قال الله: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه. لماذا؟ ابتغاء الفتنة، ابتغاء الفتنة. يأتي ليقنعك بأمر فيأتيك بآية منسوخة منسوخة الحكم ويقول لك الله يقول كذا، أو ليقنعك بشيء من الأحكام ويأتي بحديث ربما هذا الحديث ضعيف أو شاذ أو مخالف لغير من الأحاديث، أو ربما نسخه النبي صلى الله عليه وسلم بحديث آخر ويسوقه لك، يقول هذه تكذب بالآية والحديث ويخفي عنك غيرها. مثل ما تسأله عن شيء فقهي فيجيبك برأي ضعيف فقهي يتبناه ويخفي عنك بقية الآراء القوية لتظن أن هذا هو الدين، يستغل جهلك بالسؤال. هؤلاء الذين ظهر منهم التكفير للأمة والتشنيع وأنواع القتل والذبح والسبي للمسلمات، يا جماعة يدخلون قرى مسلمة ونساء محجبات ويأخذهن على أنهن مرتدات وزوجات مرتدين، ويقول أنت سبية لينام معها آخر الليل، ويقول أنت سبية سبي أنت مرتدة وزوجك مرتد. أي دين هذا؟ هل هذا هو الإسلام الذي جاء به نبينا صلى الله عليه وسلم؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. كل ما فعله الكفار لتنفير الناس عن الإسلام بوسائل إعلام صرفوا عليها مليارات الدولارات، ووسائل أخرى صرفوا عليها المليارات، ما ضرت الإسلام مثل ما ضره هؤلاء خلال ال3 وال4 سنوات الماضية في تنفير الناس عن الإسلام وتبغيضهم في أحكامه وتبغيضهم في تطبيق الشريعة. نسأل الله تعالى أن يصلح الأحوال.